on va commencer notre travail pour aujourd'hui. Esthèse, lorsqu'on a travaillé, il faut qu'on a l'axe de potentiel. يعني bonjour استاذ. هلا هن هون موجودين من فوق عندنا النيجاتيف وتحت عندنا البوزيتيف. هعطيكم انا اكزامبل صغير. ممكن بالامتحان استاذ انا بدي اشتغل معطيكم رياكسيون، مثلا في عندي تروا كوبل يلي هن سي يو دو بلس سي يو par exemple، عندي H plus H2 وعندنا FE2 plus FE. استاذ البوتنسيال هيدي الاو 0 هيدي نحن بنعطيكم اياها دوني. اذا بحاجه لها كدوني ممكن بالعكس، ممكن يا استاذ نشتغل مثل الاكزامبل اللي عملناه. خليني بس لروح معكم على الاكزامبل اللي عملناه كنا في لا dernière fois، بس نحطه قدامنا استاذ لحتى نقدر نشوف شو عم بيحكي الاستاذ. بهيدا الاكزامبل استاذ باخر بارتي نحن ما لحقنا نعمله كله، ما خلصنا الاكزامبل. رح احط قدامكم على الاكران هيدا الاكزرسيس كتير مهم. نحن استاذ وصلنا لهيدا البارتي دوني لا كلاسيفيكاسيون دي تروا كوبل ميز اون جو، صح؟ صباح الخير. صباح النور. بلا ايه. طيب هون استاذ انا بدي اشتغل بالسونس انديريكت، انا هون مش معطيك الكوبل البوتنسيال. هون انت معك هيدا هيدا الدوكيومون من خلال l'observation, on va voir que se passe dans ce cas. Monsieur, d'après vous, quelle est l'observation? Qu'observez-vous ici dans ce document? Bonjour. Qu'est-ce qu'on a mis, monsieur? un dégagement. couleur لامدا فير مع اسيد آية وبالتاني لامدا كويفر. هيدا مثلا تيوب A، هيدا تيوب B، منن ميم تيوب. مش هنتحول طبعا. Non, on a mis ici lame de fer avec un acide, yani HCl, solution d'acide chlorhydrique. Ou de même, ici, on a mis de la lame de cuivre avec une solution de HCl. Oui, Sarah. Qu'observes-tu? لما حطينا اللامدا فير مع الاسيد رياكسيون، بس اللامدا كويفر ما عملت رياكسيون. فإذا هون il y a une réaction، هون pas de réaction. هون اساسا عم بيقول لي donner la classification de trois couples mis en jeu. يعني من دون ما نعمل اكسبليكاسيون، بس انا لانه اول اكزامبل بهالطريقه رح اعمل اكسبليكاسيون. Donc le fer Fe réagit avec H+, oui ou non؟ مش قلنا la dernière fois لما نقول سوليسيون اسيد HCl مش يعني عم بحكي انا H بلس وCl موا؟ وقلنا استاذ انه الCl موا هي ايون سبكتاتور انديفيرون، بيبقى عندي الH بلس. فاذا le fer Fe réagit avec H بلس، كيف عرفنا؟ فعندنا dégagement gazeux. Dans ce cas,
qu'est-ce qu'on doit écrire? Alors, le H+ est l'oxydant le plus fort et Fe est le réducteur le plus fort. مش إن الرياكسيون a eu lieu entre l'oxydant le plus fort et le réducteur le plus fort. حددنا أستاذ مين الأكسيدون le plus fort ومين الريدكتور le plus fort. يعني إذا جينا هلا على الأكس نحن قلنا على طول بس بدنا نرتب سبستانس على الأكس البوتنسيال السبستانس اللي عنده البوتنسيال أعلى هو الأكسيدون le plus fort. يعني عندي H+, هيدا الكوبل H2 وهون عندنا Fe 3+ Fe. هيدي واضحة ولا لا؟ نفسها استاذ اللي اشتغلناها بهيدا الاكزامبل هون. ولا واضحة أستاذ. ماشي الحال؟ On continue؟ وي مسيو نكتب هيدا الاكزامبل على الكاييه. وي فينا نحطه. متأكد أستاذ لأنه آخر شيء أنا كاتبه هو بالأبليكاسيون إنه كتبنا 4 إكزرسيس. هذا آخر شيء كتبناه. هيدا مسيو أنا écrit ça. أوكي فكرت أنا مش ناقل شيء. Non. هلا استاذ بدوزيام بارتي في عنا le cuivre Cu ne réagit pas شو بتقلنا بالهيدا؟ avec H+. شو يعني استاذ؟ لما استاذ ما في رياكسيون بيناتهم شو يعني؟ c'est-à-dire le Cu مش الراديوكتور الأقوى بيكون هو الCE et H+ n'obéissent pas à la règle de gamma. بما انهم ما بتطبق عليهم ريجل دو جاما شو يعني استاذ؟ يعني البوتنسيال للكوبل Cu2+ Cu أكبر من البوتنسيال للكوبل لمين؟ للH+ H2. بنعيد يا أستاذ. لو كان البوتنسيال للCU2+ أقل من H+ H2 كنا شفناهم مثل هيدي الكار H+ والFE. لأنه هون أبيي على ريجل دو جاما اللي هي H+ مع الFE. بينما لما عم بيقول لي CU ne réagit pas avec H+، يعني هودي ما في بيناتهم ريجل دو جاما. وأنا بعرف لما بدي أكتب كوب بكتب أوكس ريد. طب أنا شو عندي بالمليون؟ عندي CU وعندي H+. فإذا هن n'obéit pas à la règle de gamma. لأنه ال CU منه الريدكتور le plus fort وال H+ منه الأكسيدون le plus fort بين هودي الدو كوبل. لو كانت سي لو كا كنا شفنا في رياكسيون كانت CU2+ CU كانوا تحت. فهمنا استاذ كيف فينا نرتب دي كوبل سور لاكس؟ وي طيب ممكن استاذ بالامتحان نعم فيك ترجع تعيد هيدا انه كيف؟ اي بارتي CU؟ بس اخر شيء بالاكس. يا استاذ نحن بنعرف انه الرياكسيون الكتروشيميكيه بين مين ومين يا استاذ؟ بين الاكسيدون البلو فور والريدكتور. بين الاكسيدون le plus fort والريدكتور le plus fort. اول اكزامبل من خلال اول تيوب
كان عندي H plus و FE. هودي صار في رياكسيون. شو يعني استاذ؟ يعني اوبيي على ريجل دو جاما. فعشان هيك البوتنسيال يعني الاو للكوبل H plus H2 plus grand من البوتنسيال للكوبل FE3 plus FE. ليه؟ لأنه في رياكسيون، ولما يكون في عندي رياكسيون إلكتروشيميك يعني هي رياكسيون بين الأكسيدون للكوبل اللي عنده أعلى بوتنسيال مع الريدكتور للكوبل اللي عنده أقل بوتنسيال. رتبناهم. هون فيها مشكلة أول بارتي؟ لا. لا. دوزيام كا سي يو مع الاتش بلس ما عندنا رياكسيون. بما انه ما في رياكسيون استاذ يعني السي يو والاتش بلس ما بتطبق عليهم الريجل دو جاما. ما الاتش بلس هو اوكسيدون، فاذا بما انه ما عمل رياكسيون مع السي يو يعني منه الاوكسيدون لو بلو فور بينه وبين الكوبل تبعول السي يو دو بلس سي يو. فاذا مين الاوكسيدون لو بلو فور؟ هي السي يو دو بلس. منا موجود. انا عندي بالمليو استاذ سي يو و اتش بلس. بما انه ما في رياكسيون بيناتهم يعني هن ما بيعملوا ريجل دو جاما. بما انه ما بتطبق عليهم ريجل دو جاما يعني السي يو بدها تكون فوق الاتش بلس لحتى ما اقدر اعمل معها ريجل دو جاما. يعني لو عندنا سعيدة بلس واتش دو كنا قلنا انه بلى. صح. لو عندي سي يو دو بلس و اتش دو في عندهم رياكسيون. لانه دائما استاذ بين دو كوبل بس بكون في عندنا اون سول رياكسيون. بس شو بتقلنا لنكتب إنه دكتير شو بقول لكم لشو؟ لنكتب هيدا؟ هون ما هي مثل هون déduire la classification de ces trois couples. هلا اكيد بالامتحان مثلا اول شيء بقول لك écrire le couple redox مثلا qui intervient dans cet exercice او dans le document. تكتبي لي الكوبل H plus H2 FE3 plus FE و CU2 plus CU. برجع بقول لكم مثلا déduire la classification de ces couples sur l'axe de classification électrochimique. بس لك déduire او déterminer يعني بدنا نعمل اكسبليكاسيون مثل اللي انا شرحته هون. رح نعمل كذا ابليكاسيون استاذ ميم ايدي اوكي لنشوف كيف حنشتغل. اول شيء حنبلش بالاكزرسيس دو مانيير فاسيل، نرجع بنبلش نشتغل نصعب الاسئله شوي شوي. مش بنصعبها بس انه بالمبدا بتصير بلو كومبليكي. يلا كتبنا هيدا الابليكاسيون. هي بس ايه استاذ تمام. الكال سافا؟ الكل سافا؟ أستاذ بس فيك ترجع واحدة لورا بس بدي أشوف يلا. شيء. شوي على الرسم. مش الحال آية؟ أو شو الحبس؟ إيه هيك استاذ بنكون خلصنا هيدا الباوربوينت. كل شيء له عليه هيدا الباوربوينت بنكون نحن خلصنا منه. نروح هلا على الاكزرسيس. فاذا استاذ نحن من خلال الاكزرسيس رح نحتاج نشتغل على البوتنسيال. هاي عندكم استاذ على الليفر دو شيمي اللي معه كتاب الشيمي، باخر الكتاب موجود الكوبل مع البوتنسيال لكل كوبل. يعني مثل هيدي الباج مثل هيدي الايماج اللي عندكم موجوده بكتاب الشيمي مش بالكور بالكتاب استاذ. فخلينا استاذ نبلش اكزرسيس واي ضمنه نحن بحاجه له بنرجع للايماج اللي معطيكم اياها. En justifiant votre réponse, d'écrire ce qu'on observe et écrire l'équation de la réaction qui se produit s'il y a une réaction dans chacune des cas suivants. OK?
خلينا ناخذ بدنا الكوبل. نبلش. بدنا نشوف الكوبل استاذ. هلا الاتش بلس اتش 2 هيدا الكوبل الوحيد اللي بدكم تكونوا حافظينه. قديش البوتنسيال للاتش بلس اتش 2؟ زيرو. زيرو. برافو. بيبقى عندي الان اي 2 بلس ان اي. هيدا الكوبل استاذ الان اي 2 بلس ان اي شفناه. قد ايه البوتنسيال اللي له؟ موان 0,25. 25. Miro, on va appliquer, on va travailler dans ce cas. Alors, cette partie 1. هذا الاكزرسيس مكتوب عنا؟ Oui, هذا exercice de cours. ما في داعي نكتب الأسئلة أكيد. H plus H2 égale 0 فولت. وال E0 لل NI2 plus NI égale moins 0,25 volts. Alors, monsieur, si on veut savoir s'il y a une réaction ou non, de 1, il faut mettre ces deux couples sur l'axe de classification. Alors, c'est H plus H2, c'est NI2 plus NI. صح ولا لا؟ بلا. طيب Oui. برأيكم هون خليني اخذ انا حسن صالح. حسن ايه استاذ. عم بيقول لي H2 peut-il réduire les ions Ni2+ en Ni métallique؟ يعني هل إيه. حيكون في عندي رياكسيون إذا أنا عندي H2 و Ne2+؟ استاذ تعلموا من هلا دايما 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 شوفوا كيف عم بحل. من بعد ما احط الكوبل على الاكس، انا هيدا الكوبل هو H plus H2. مين انا موجود عندي هلا بقلب السوليوشن بالميليو رياكسيونيل؟ عندي H2. بحط تحتها شحطه. ال Ne2+ وال Ne شو قال لي هو؟ قال لي le H2 peut-il réduire les ions Ne2+ en Ne؟ يعني بالاول شو كنا حاطين؟ Ne2+. Ne2+. هلا طيب هل في عندي رياكسيون يا حسن بيناتهم؟ وي ال H بلس مع وي. N بلس يعني بيعطينا H2 قصدي Ne2 plus H2. يعني donc de 1 il y a une réaction électrochimique entre Oui. ces deux couples. N'est-ce pas? Oui. طيب Aya, أستاذ. est-ce qu'il y a une réaction électrochimique entre ces deux couples؟ أستاذ أنا عم جرب بحاول أفكر مش حابة. Bien. Adam Abu Khalil. ما في يحكي استاذ. اكتب. ما هيك يا لؤي؟ صح صح. صح. خليل رومية. خليل شو رأيك؟ اللي قاله حسن c'est vrai ou non؟ شو قال حسن؟ نعم؟ كان الصوت عم بقطش عندي، ما كنت سامعه منيح. اوكي. كان حسن انت قريت السؤال يا خليل قدامك الكود؟ انه اذا ال NE2+ القش فيه يعمل ريدوير لل NE او NE ميتاليك. Ne2+ en Ne. طيب شو رأيك؟ وي او نو؟ يعني حيكون في رياكسيون بين ال H2 وال Ne2+ او نو؟ حيكون في رياكسيون بين ال H2 وال NE2+. وي. لا ما حيكون في رياكسيون. هلا ايه يا استاذ ده لا هلا انتبهت لها. وي وي هلا انتبهت لها. ما حيكون في رياكسيون. لا مسيو لانه البوتنسيال لل NE2+ وي مش انه مش اكبر وحده. طيب مين قال لي مسيو؟ في حدا قال لي مسيو؟ أنا فيك تعيد بس شو قلتوا آخر شيء؟ كرمال كان عم بيقطش عندي ظهروني من الزوم. استاذ نحن بس عندي اول اكزرسيس عم بيقول لي H2 peut-il réduire les ions Ne2+ en Ne métallique؟ يعني هل حيكون في عندي رياكسيون entre H2 و Ne2+؟ فهون بكون معطيني دوني البوتنسيال لكل كوبل، هيدا 0 فولت وهيدا موان 0,25 فولت. اذا هون موان 0,25
وهيدا زيرو. اوكي هيدي سي اون فولت. من بعد ما حطينا دو كوبل على الاكس يا ملا، انا لازم احط شحطه تحت الاسباس يلي موجوده عندي من هيدا الكوبل. فاذا بالكوبل اتش بلس اتش 2 انا شو عندي؟ عندنا اتش 2 نحط تحتها شحطه. بالكوبل ان اي 2 بلس ان اي في عندي الان اي 2 بلس. هلا لنعرف اذا فعليا الاتش 2 peut réduire الان اي 2 بلس en ان اي، يعني في رياكسيون بيناتهم ولا لا، بتطلع هل استاذ بين الاتش 2 والان اي 2 بلس بكون في عندي ريجل دو جاما؟ مين قال اتش ايه؟ بلس انا لا فيش ريجل دو جاما، لانه استاذ الريجل دو جاما انا قلت لكم بده يكونوا هيك. بلش من عند الان من هون، الريجل دو جاما ما ببلش فيها هيك. هن قالوا اتش بلس ولا اتش 2؟ اما عشان هيك يا لؤي بنقرا السؤال. شوف انا تحت مين حطيت شحطه؟ تحت عشان اتش هيك 2. استاذ دائما على الاكس الاسباس يلي عندكم اياه من الاساس حطوا تحته شحطه. الو فاذا il n'y a pas، فاذا هون خليني نقول ان اي de plus او H2 pardon. إذا il faut répondre aux questions. H2 ne peut pas réduire Ni de plus en Ni. Pourquoi? Car ils نوبي لهالجدام n'obéissent pas à la règle de gamma, où la réaction أو في يجاوب أستاذ بهالطريقة électrochimique a lieu entre l'oxydant du couple qui a le plus grand potentiel avec le réducteur du couple qui a le plus petit potentiel. هيك؟ Ce n'est pas le cas. شو يعني ce n'est pas le cas؟ يعني ال H2 استاذ منه الأكسيدون le plus fort منه الريدكتور le plus fort وال Ne2+ منه الأكسيدون le plus fort. Vous avez compris? Oui. بس أي إكزرسيس بالكور؟ Exercice 1 يا أستاذ. أول واحد. Le chrome métallique peut-il réduire les ions Pb2+? فإذا عندي الكروم والPb2+. بنروح لوين؟ على الأكس. وين الكروم؟ هو السعر. هي يعني moins 0,74 والPb moins 0,12. moins 0,12. فإذا خلينا نحفظهم للكوبل. فإذا بنبلش بالCr 3 plus Cr. Alors c'est parti 2. فإذا البوتنسيال لل Cr 3 plus
CR égale moins 0,75 74 74. اوكي هي هلا نرجع نتاكد منه كمان افضل. والبوتنسيال للبي بي 2 بلس بي بي هي moins 0,12 فولت. مظبوط. يلا فاذا استاذ اول اتاب شو بنعمل؟ بنحطهم على الاكس. مين اللي عنده البوتنسيال الاعلى؟ البي بي. فاذا البي بي 2 بلس. صباح الخير أستاذ. صباح النور. مبكر استاذ. والله أنا صحيت مروق بس رحت عند أي نومي. انا بحب التلميذ الصريح. ما فقت على الاقتصاد بس حطيتها رجعت ما بعرف شو صار معي قفلت ولا هلا برجع بحضر الريكورد. طيب يلا استاذ. أستاذ هون عنا نعم. عشان هون عنا غياب فاذا ايه شو بنعمل؟ يلا انا وياك يا ايه شو علمك الاستاذ؟ اول اتاب بنحط الكوبل على الاكس، ما هيك؟ بدنا نشوف هلا مين الكوب اللي عنا إياه اللي عم نشتغل من الموجود. اول نقطه بدنا نحط شحطه تبع الاسباس اللي موجود بالرياكسيون. شو قال لي هو يا استاذ؟ قال لي le chrome métallique peut-il réduire les ions Pb2+. فاذا شو عندي انا هون؟ عندي Pb2+ وعندي Cr اللي هو اتوم ميتال. فاذا هل حيكون في عندنا اوبسرفاسيون؟ Oui, car أنا عم بتصير بين الأكسيدون le plus fort avec le réducteur le plus fort. فاذا حيكون في عندنا طيب شو الاوبسرفاسيون بس اللي بدنا نشوفها هون؟ ما بعرف إذا حقول صح شغلة ما ذكرها. هلا استاذ نحن بدنا نبلش نرجع نحفظ الايون اللي مرقوا معنا. اول شيء أنا حفظت وي شو بتغير لونه. يلا طيب السي ار استاذ مش بده يصير سي ار 3 بلس؟ لا. فاذا شو الكولوراسيون يلي نحن بدنا نحصل عليها؟ يولي هلا هي مثل السيلفر. اول شيء استاذ la couleur de la solution va changer de l'incolore. إذا أستاذ أول نقطة حتكون هي incolore لحتى تعطينا يا أستاذ الكولوراسيون. إذا بدكم طب للسي ار 3 بلس فين نقول عنها فير؟ أستاذ نحن خليني بس. نعم يا آية. كاتبين نحن فيولات. للسي ار 3 بلس. حاطين حاطينها فيولات استاذ. احنا بنتذكر بنحفظها معكم فيولات. نحن بنكون حافظهم صح؟ وي. فإذا la couleur va changer de l'incolore à violette. هلا هو استاذ هون بتغير شوي منه كثير ثابت الكولوراسيون للسي ار 3 بلس. ça dépend du milieu réactionnel لانه اوقات ممكن يكون بلو ممكن يكون فير ممكن يكون كري حتى فيوليت ممكن يقطع. طيب يلا فاذا بما انه في شانجمون للكولور مش في رياكسيون عم بيقول لي écrire l'équation de la réaction qui se produit s'il y a une réaction dans chacun des cas suivants. فإذا هون ça obéit à la règle de gamma. فإذا il y a une réaction électrochimique. يلا شو الرياكسيون اللي صارت عندي هون؟ demi équation
d'oxydation. عندنا CR بيصير CR3 plus 3 électrons. Demi équation de réduction. عندنا PB2 plus 2 électrons بيصير PB2 PB. فإذا أستاذ نضرب هيدي ب2 وهيدي ب3. Ça devient 2CR. تعطيني 2CR3 plus 6 électrons. وهون عندي 3 PB2 plus 6 électrons تعطينا 3 PB. فإذا l'équation bilan. هلا أكيد إساس بدي أقول durant une réaction électrochimique. أنا هون ما عندي مجال، أوكي؟ تكتبوها أنتو durant une réaction électrochimique. Le nombre d'électrons perdus est égal au nombre d'électrons gagnés. إذا هيدي 6 مع 6 راحت 2CR plus 3 PB2 plus تعطينا 2CR3 plus 3 PB. بس بدي اخذ الابل استاذ على السريع. ممكن تعطوني فكرة مين اللي جايب؟ في نادين صبرا منا موجودة ما هيك؟ عندي نادين في بس اثنين، وعندي بس نادين. نعم بس في اساس 2 او 3 غياب. اثنين. نور موجودة، نور داخلة على صفا، هادي موجود، نعمت موجودة، ملك موجودة، مهدي بلحس موجود، محمد دبوق، الاثنيناتهم موجودين. هيك بعتقد استاذ. محمد تاج الدين. استاذ ومحمد تاج الدين منه موجود. ايه هون لكن شو اسم هون الصبية الجديدة استاذ اللي اجت لعندكم على الصف؟ ممنوع. أنا موجود يا أستاذ. ماشي. مين؟ محمد حسين بوق. ايه استاذ ماشي الحال. واحد بقول صبي واحد بنت، والله مش عارفين. مش عارفين. طيب ما نحن مش عارفين. خلص مشي الحال استاذ. يلا خلصنا نقل. فإذا استاذ قبل ما اضرب بدو بتروا لازم اكتب الفراز اللي بتقول durant une réaction électrochimique le nombre d'électrons perdus est égal au nombre d'électrons gagnés. واضح؟ تتذكر الابليكاسيون اللي عملناها هيدي بين ال FO3 بلس وال H بلس H2؟ هي علي صوتك استاذ بس لاسمع. أول ابليكاسيون عملناها وي بين الكوبل H بلس H2 وال FO3 بلس F. وي هونيك كان ال FO هو الريدكتور. وي le H est le réducteur le plus fort ou le H+ هو الأكسيدون le plus fort. طيب أستاذ. أنا عندي نعم مين عنده سؤال؟ تفضل. أستاذ هون بهيدي الكستيون ما عم بعرف كيف عم نعرف أي وحدة الأكسيداسيون وأي وحدة الريدكسيون بس بدنا نكتبهم للإيكواسيون. أوكي أستاذ لما حطيتهم على الأكس مش الحال؟ اوكي انا استاذ ما انا مرتبهم على الاكس هيدا اوكسيدون وهيدا ريدكتور. طيب البي بي 2 بلس بما انه هو الاوكسيدون لو بلو فور، الاوكسيدون شو بيعمل؟ ريدكسيون ولا اوكسيداسيون؟ بيعمل ريدكسيون. صافا هي بي بي 2 بلس غاني ديلكترون لحتى صار بي بي.
السي ار هو ريدكتور بيعمل اوكسيداسيون. داكور. يعني هو حسب الأكل عنا إياه؟ لا، ما حسب الاسبيس اللي موجود dans la solution بالميليو رياكسيونيل. استاذ رجاء الاسبوع الجاي اشتغلوا، رح انا احط لكم على الاجنده ترافايي بالاكزرسيس 1 الثالثه والرابعه، اوكي؟ وبدكم البوتنسيال موجوده عندكم بكتاب الشيمي بالاخر، ماشي الحال؟ او فيكم تفتشوا انتم على البوتنسيال للكوبل، واضحين قدامكم. عندي الكويف والاور ميتاليك، يعني